الى الوجه ديالها كيحمر. ورضيت الوالدين وكانت كتحترمني وجبت لها عائلتها. وواحد الكلمة اخرى، مرضيت الوالدين ما كتخاف منها، كتخاف. والله ما جا، ما حضرتي الموت ديال مي، ما حضرش الموت ديال با، والله ما جا. الام ديالها اش قالت لها؟ قالت لي خسرت عليها الفلوس، الكتوبه ديالتها، نتيجة الاصدقاء. دارت لي اكثر من المطالقه ديالته. اما حيدك القايده غيثه، الا شفتيها على المباشر راه وجهها وجه البراءة واحترمتني، وكانت كتجيب لي قدوات، نقول لها والله ما تجيبيش لها، ودوزت لها عائلتها. وواحد الكلمة اخرى، مرضيت الوالدين ما كتخاف منها وكتخاف من باها، شحال ما كتعين معاها، وخسرت عليها الفلوس في القرايه. قالت لي يما خس هذه ماشي مع الام ديالها، ماشي هاد غيثه، ما نتصنتش غيثه، نتصنت الام ديالها. اش قالت لها؟ قالت لي خسرت عليها الفلوس، الكتوبه ديالتها، نتيجة الاصدقاء. امها واعية وقاريه واستاذه، وقالت لي الله يرضي عليها مرضيه. انا باقا نضرب، باقا نتكلم، تشمني باقا كلشي، وهي كتهضر مع امها الى الوجه ديالها كيحمر. ورضيت الوالدين وكانت كتحترمني، الله يرضي عليها، ما عمرني داتني، وكتبغي تقول لها غيثه ما تعاونيش في الشقة، تجي ديال تفوجي ما تعاونيش. صح واعي. وكانت كتحترمني واحد الاحترام، لا انا ولا نور الدين. كنطلبها صافي، كانت بغات دير ولدي طلبتها، قلت لها صافي انت خالتي لا كلشي صافي، تكلمني طلبوها الناس وما بغاتش، وعاود جات الطريق ومشات، لان هضرت معايا كيشوف الكاميرا. قربت ندخل اكادير ندعي، قلت لها صافي. مرة ثانية غسلها ثاني، قالت لي لطيفة انا غندعي، خالتي غتروح عندي، قلت لها صافي دعي، ودعاتو. وملي جات السيدة لقاهم صالحين كيديروا الاشارات في اكادير. هذيك السيدة انا ما عمرني ننسى خيرها. نهار خويا وقفات، انا ما فاش غيجي، قلت لها عندهم الخدمة في اكادير، وقال لي خوتي والله ما جا، ما حضرتي الموت ديال مي، ما حضرش الموت ديال با، والله ما جا. هذه هي الاخرى لي، لان هذا خويا كان دايرو بزاف، داير لي خاطر بزاف، لي قال لي كيف يعني. سبحان الله العظيم، دخلوا المقبره، انا ديك قدام المقبره، دخلوا خويا يدفنوه، انا قدام المقبرة جالسة في واحد الحديقة كاينه، حتى الطوموبيل جاي كتسكت، وجيت وقفت الطوموبيل، نزل هذاك ولدي ونزل ال manager، دخلوا، جات هز راسها شافتني، قالت لي خالتي لطيفة جي جلسي معايا في الطوموبيل، بغيت ندخل معاه ولكن ما لابساش الجلابه. انا بالزربه، قالت لي ما كانش غيجي، انا بالزربه جريته من الخدمة اللي خدام داك الاشار وجدته، قلت لي لا، الموت هي الاولى. وكان كاين شي وحده الطريقة ديالته ما دارتهاش لي في الضوء، وهذه الناس اللي جات حضر داك التلفون، كنقول لها الله يرضي عليها والله يسهل عليها، لانها دارت معايا زعما مزيان. الا تتفارقنا قلت قالت معاه هو، اما انا باقي كتحترمني الى الان، الان باقا كتحترمني، وكنقولها مرضيت الوالدين ماشي مسخوط الوالدين. لا حاجة ظريفة وانت اللي حببتيني فيها صراحة الله. مباشره، الا تبارك الله شي سر عليها، وبلا مكياج، كتجي عندنا بلا مكياج وكتحترمني، ما كديرش المسالة قدامي، كتكلم معايا عاد، كنقول لها سبحان الله العظيم راه ماشي انت هي اللي في السوشيال ميديا. لا صراحة الله غيثة في ال privé راه ماشي هي غيثة، هي الغيثة والله يعمر هذا، الله يسهل عليها، الله يسهل عليها. شوف خالتي لطيفة، واخا كاين واحد قال لك خالتي لطيفه، قال لك علاش دابا انا ما غاديش نقدر، انا كنت غادي نجاوب ونخليك تجاوبي انت، لحقاش انا هذا السؤال ما عمره ما تطرح لي. قال لك علاش خليتيها زعما دير داك السحور زعما اللدون في الدار عندك؟ هو راه ماشي سحور هذاك اللدون، يعني كيقولوا بلي كيحيد السحر وكيحيد العين، يعني راه ماشي سحور، باش تزيدوا تفهموا. انا كنت مخرجه الراجل حيت كندير ليه الرياضة في الصباح وندير ليه الرياضة في العشيه، خاصو يتمشى ساعة في الصباح ساعة في العشيه، لان عنده السكر طالع ورجلي كيضرون، كندير ليه الرياضه. انا كنت خارجه في العشية، جيت الغرفة لقيت دايرة اللدون. يعني راه ما كانتش خالتي لطيفة في الدار فاش دار اللدون، راه ما كانتش خالتي لطيفه. الرسول صلى الله عليه وسلم راه كان كيديرو، كان يقولوا لي الرصاص كان كيديرو. انا كنسمع باللدون كيبطل، انا بغيت نهضر، تدخل ال manager كان معاه بعدا في الدار، لقيتو في الدار. لا ما سولهاش هذا الصحراء، ما سولهاش هذا السؤال، لا. قلت له يدي اسكت اسكت باش نهضر معاها. لا لا. هو كيهضر حيت شي انا كنهضر. لا ما سولهاش السؤال، لا لا. انا ما حضرتش في الاول، ما حضرتش، كنت مخرجه الراجل يدير الرياضة في العشية، ما حضرتش. ولدو راه ماشي سحور، انا كنقول لك ولدو باطل، غنقول غير ما بغيتيش انا يتصور، انا ما بغيتيش يتصور، وما صوروا وخرجوا، ما بغيتيش انا يتصور. سمعتي؟ انا زيادون عمرني بنت معاه، درت معاه شي فيديوهات. درت معاه صافي. المرة الاولى بحال قاسني في لاميس، غلطه ولن تكرر. باش مشات مرض شهر وانت شاورتك انا ولادي، قلتي لي على قبالة ولدك دخليها. بصح قلتها، راه كنت قلتها لهم انا فاش قالت لي خالتي لطيفة، قالت لي شنو؟ قالت لي راه الهيطوكيه راه بغات ترزع وهذه راه بغا رغبني ونزار. قلت لها شوفي، قلت لها انا بانوا لي الوراق باللي زعما راه جايبه له الوراق وهذه، الا كانت vraiment جايبه له الوراق وباغا تدي راجلها لا ربما تطفى هذا الشيء كاع كامل وهذا الشيء تحيد. ما غنسولهاش على نيبارا، ما غنسولهاش على نيبارا. كيفاش تسولها على نيبارا؟ واش نتوما مسطين ولا مالكم؟ ما غنسولهاش على نيبارا وما غاديش تهضر هي على نيبالا. واش صاحبكم هادشي خالتي لطيفة ديال انتم مالكم؟ واش مسطين ولا مالكم؟ راكم تهضروا مع مراة بعقلها وام ديال ولاد تبارك الله راه عزاره. غنسولها انا على ما كاينش سؤال عادي، انا ما بغيتش تقول كاع حتى شي حاجة على نيبالا. ما تهضر تقولوا لي سولها على نيبالا باش تطلع تهضر على نيبالا. خويا انا كنسولها على ولدها وعلى مرت ولدها، ما غنسولها على حتى واحد. غيتا لحقاش هي كانت كتشكر لي غيتا، غيتا واحد الانسانة اللي الله عمرها دار وبنت الناس ومربيه وقاريه ومثقفه وواعيه. انا كنعرف اش كندير. ومرضيه. صافي ماشي انت غادي تجي غادي زعما انت غادي تقول بني، انت غادي تجي غتقول بوني غتقول لي سولها على فلان باش نخلي انا خالتي لطيفة تقول شي حاجة اللي يمكن كاع ما باغاش تقولها ولا. شوف خويا انا نقول لك واحد الحاجة، انا هنا راه ماشي باش ندير ال buzz ولا باش نطلع ال live بخالتي لطيفة ولا راه هي اللي عيطات ليا. ها ما قلتلاش، اقسم بالله العلي العظيم. خالتي لطيفة، خالتي لطيفة، خالتي لطيفة، خالتي لطيفة، خالتي لطيفة، شوفي خالتي لطيفة صلاتك حرام عليك. واش انا اتفقت معاك ولا قلتي لي غنطلع عندك ولا قلت لك طلعي عندي؟ لا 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 لا، قسما قسما، لا لا لا، اقسم بالله العلي العظيم الا طلعي معيطه بخاطرها، انا ما قلت لها حتى شي حاجة. انا لك؟ انا مخيرة، انا اللي عيطت عليك. لا دابا بغاوني. اش قال لك على نيبالا المولادي؟ اش قال؟ لا قال على نيبالا؟ لا سولوني قالوا لي، سولوني قالوا لي سولها على نيبالا، زعما انت شنو زعما شنو غادي تقولي على نيبالا؟ انا من الاحسن خالتي لطيفة ما تهضريش على داك السيد والله العظيم. لا لا تنقول لك هذاك السيد ما بينه وبينه الخير احسان. علاش انا غنقول لها عيشي نيبالا؟ هذه هي السوشيال ميديا، مرة مخاصمين مرة مصالحين. هذاك السيد ما بينه وبينه الخير الانسان، غير انا حتى شي واحد ما نقدر نطلع معاه الا انت، لان انت دايرك بحال ولدي. انا ماشي انا باش ماشي واحد القاعدة نتخاصم ونتصالح، ولكن ما بينه وبينه الخير والاحسان. صافي سمعتوها، صافي سمعتو وصافي. انا خوتي باش نقول لكم انا راه ما باغي نطلع حتى شي واحد live، انا راه ما نضرب لا في نيبالا لا والو. انا كنهضر على نزار ومرتو لان ماشي تا مرتو، انا كنهضر على نزار لان ديال الام ديالو وهادو كنحسبهم انا عائلة ديالي. انا راه ماشي داكشي اللي كاين، انا راه ماشي غادي نوض وغادي نقول خالتي لطيفة هضري وقولي يا كي نيبالا دار لك ولا سبك ولا عايرك شحال هادي ونخلق واحد الفتنة. انا لا خويا ماشي انا باش نخلق الفتنة، انا كنهضر على واحد الانسان مع المراة ديالو وعلى الولد ديالها اللي هي كتشوف الولد ديالها كيضيع ما بين يديها، مرة هو في الحبس، مرة هو داير la boîte، مرة هو تبلا بالشراب اللي السيدة خسرات عليه فلوس صحيحه في ال sport وكانت كتصيفطو la salle، والنزار كان كيتريني التايكوندو اللي ما كانت الناس اللي ما عارفاهاش. هاد الام هادي راه خسرات عليه ولدها في ال sport. ولادي كاع انواع الرياضة اللي تسويهم، علاش؟ يعني كتسمع الرياضة اخلاق. قلت انا باش يخرج متخلق كاع كيسالي كيدوز عامين كيسالي كندوزو الرياضة اخلاق، راه كلشي عنده باقي عندي الميداليات الان هنا كيجيب لي الميداليه اللي في الجسم وقال ما بغيتش الميداليات، انا بغيت تكون عندك واحد. نيبالا كيحترمها، كيحترمها تا هو تيقول خالتي لطيفة كيحترمها. شوف يوم مدرسه ديال القران ويوم رياضة، ولكن قال لك الحذر لا يمنع القدر. voilà صافي. شوفي اش غنقول لك، انا نيبالا ما كيقول فيها حتى حاجة العيب، كيهضر كيقول خالتي لطيفة مسكينه وصافي، فهمتي؟ بلاتي ونقول هذوك الناس اللي بغاوني نتعاير ونخرج نعاير، انا ما بقيتش غنخرج نعاير، لان والدي ما رباونيش على ذلك. والدي رباوني اللي تهدى عليا نتشكى الله، لان الله قال ادعوني استجيب لكم. انا غلطت وخرجت عيت وسبيت شي ناس، ولكن لن تكرر. اللي بغى يعايرني قصيدة من السيئات، عمري ما بغيت نخرج نعاير، لان خوتي قال خرجت على التربية اللي ربونا عليها والدينا. عمرني ملي كنت عند والديا ولا عند نور الدين حتى خرجت السوشيال ميديا كنعاير، ما كندير جيران ما كندير صحابات، السلام صافي. علاش؟ على قبال السبان ما نخرج نتسب ولا نخرج نعاير صافي. اما باش نخرج نعاير باقي نعاود هذيك عمرها ما باقا تعاود. صافي. شوفي صراحة الله، شوفي انا نقول لك، شوفي انا نقول لك خالتي لطيفة من الاخر، نيبالا انا والله ما كنلومو. هادشي علاش؟ لان هذاك هو ال concept ديالو من الانستغرام وما عارفينه. اليوم راه يهضر معاك وهذه غدا غادي تبغي تحشيها له، غادي يحشيها لك، و n'est pas là معروف هكا، يعني غادي يضرب فيك وكل شيء. يعني انت ما داك الشيء عنده الا انت متقبله داك الشيء، انت متقبلاه، انت راكي راضية على داك الشيء. واش انت دابا اللي طلعوا تيضربوا في n'est pas là، لا هي لا ولدك، ياك؟ لا هي لا نزار. شوفي واش n'est pas، انا في النوبة الاولى، لا سمحي لي نقول لك، انا في النوبة الاولى خالتي لطيفة كيسحابني بلي راه n'est pas là هو اللي زرف نزار باش يجي عنده القنيطره، وقلت انا واقيلا راه n'est pas là كنتفق مع عبدو، ولاني راه نزار هو اللي عيط n'est pas là قال له نتلاقاو، راه نزار هو اللي. و donc في الاخر n'est pas là شنو لقى راسو؟ بحال راه تقولب الاخرى، بحال راه كان متفق هو والعطوكيه على n'est pas là باش يطيح n'est pas là. n'est pas là ما هذيك ما تطيحي فيه، n'est pas là غيضرب معاك الحبس normal، انا نقولها لك غيضرب معاك الحبس normal، هذاك عادي صافي، وليداتو راهم كاينين، غادي يمشي غادي يضرب معاك داك الشهر، شهرين، 3 شهور، 4 شهور، وغادي يخرج tranquille. N'est pas là شي ندخل n'est pas là عنده اللي غادي يصيفط له ويعاونو. راكم نتوما اللي ما بقى عندكم حتى واحد ما يعاونكم، غادي تضربوا الحبس، غتبقى تضربوها لعند السمايه واللوبيه. انا كنقولها لك نتوما. انا ما بغيتش نهضر على n'est pas là، ما بغيتش نهضر على داك القرد ديال ساحة الهديم، ما باغي نهضر على حتى واحد. انا كنهضر على نزار ومليكه. خالتي لطيفه، مليكة راه عيقات صراحة الله، عيقات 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 ديال بصح، راها dépassات les limites. ما عرفتش غادي نقول لك، راها ولات وسخ، هذيك هي الوسخ ديال التيك توك. عرفتي داك الدخس ديال القهوه، راه هي راه شوف، ما كاينه حتى شي وحده دارت هذا الشيء اللي دايرة هي، ما دارت، ما كايناش حتى شي وحده مزوجه وطالعه كتسوى في راجلها وكتسب ليه الوالدين وكتطلع سكرانه وتتهضر مع المدعمين في ال privé وكتنصب عليهم وكدير لهم ال cam وكتوريه البيت. عباد الله، عرفتيني؟ فاش كتوصل للمراه، اي مرأة تهضر معاها في ال privé وتوريك دارها، الا وهذيك الانسانة في راسها تدخل تحت راسها شي حاجه. المراة اللي كتهضر معاك في ال privé وكتكون مدعم ديالها كتهضر معاك بحدود وما ديرلكش الكاميرا، فهمتي؟ ما غاديش دير لك الكاميرا، كيبقى داكشي بحدود. Voilà، ما غاديش ندير لك كاميرا، ما غاديش نوريك صدري، ما غاديش نوريك انا بحوايج النوم. واش نتيا دايرة السيد مدعم وجالسه كتقولي له شوف داري، ها ولدي هنايا، انت يعني الشيطان. راه نزار اكبر حمار. مشات لها ال connexion وقطعت على خالتي لطيفه. اسمع، اكبر حمار هو هذاك نزار، انا كنقولها لك، والهيطوكيه خصها الحبس. انا كنقولها لكم، الهيطوكيه خصها الحبس. الا دخلت المغرب تمشي للحبس، بقاي تما. الا كنعرفوك مرا قال دير راسك الوراق وديه للطاليان، الا ما يصيفطوش للحبس قبل ما يطلع للطاليان. هادشي اللي كيدير والله حتى غيصيفطوه للحبس قبل ما غادي يطلع للطاليان، غادي يصيفطوه. ما انت شي تهبط للمغرب راه الحبس كيتسناك. انا كنقول لك، عرفتي علاش؟ غادي تخلص الاخطاء ديال داكشي اللي درتي واللي كنت كنهضر لك عليه شحال هادي، وانت ما كتسمعوش الناس اللي كيبغيو لكم الخير. انتم كيعجبوكم اللي يحفروا لكم شي، اللي كيحفروا لكم واللي كيضربوكم واللي يطلع ويقصف فيك ويبغي يغرقك، هذوك هما اللي كتبغيوهم. الناس اللي كيجيو اللي عندكم وكينصحوكم وكيوريوكم الطريق لانكم نتوما غادي كيفاش غتربحوا فلوس، وما ديروش هاد الشيء هادي كامله. نتوما كتمشيو عندهم، عبروا عليكم، اقسم بربي تعبروا عليكم. والتحريف هذاك ديال لا حول ولا، المهم سمحوا لي، لا حول ولا قوة الا بالله، راه حشومه تنطقي بديك الكلمه. راه حنا كنسكرو، كنقودو، ما كنسبو، ما كنخليو، ما كنقولو، كنهضروا من تحت الصمطه الا القران. هذاك الدين ديالنا كيخصنا نحترموه. الناس راه كيقطعوا عليهم الريوس. انتم كتشوفوا دوك الجماعات ودوك الروينه ولا يدار الروينه على الدين، وانت غادي في رمسة عين وحده المغاربة كاملين ومتبعيك غير المسلمين، وفي الاخر غتقولي لا حول ولا قوة الا بالله. ما حشمتي، ما راعيتي، ما شوفي، ما فكرتي لولادك، ما فكرتي لعائلتك. هاد بعدا غير ولادك هما اول حاجه. اللي هذاك الولد اللي عندك كبير، الله يطول في عمره والله يخليه لك، الله يسعدو مع مرتو. انا ما كنعرفوش، كنتي وريتي ليه وشفت المراة ديالو vite fait فاش كنت معاك، ما بينو وبينو والو، ما نهضر عليه ما والو. الله يسهل عليه، الله يرزقو الصبر معاك، الله يرزقو الصبر، حيت عطاه الله واحد المراة بحالك انتيا، عرفتي؟ واحد الام بحالك انتي. انا راه ما نعترفش بك، اقسم بالرب لو كنتي امي، اقسم بالرب العالي العظيم ما نعترف بك، وحق لا اله الا الله ما نعترف بك، والله ما نعترف بك. انا ما يحصلنيش الشرف تكون عندي ام بحالك، شي ام بحالك ما يحصلنيش الشرف. مازال ولدك الصغير مسكين، راه الدراري اوروبا راه كيكونوا فاهمين شي. دابا انتيا راه هذاك الولد الصغير وراه كرهك، راه ما حاملكش. راه كيفاش كنتي في المغرب وكان كيبوسك نزار، كيجي هو كيبقى يعنقك ما كيخليكش تبوسيه. علاش؟ لان انت حماره، انت حماره، انت هذاك راه ماشي باه باش غتبوسيه، راه حشومه تبوسي انت باه، با هو هذاك، حشومه ديري ليه بوسه بوش حدا ولدك، حشومه. وانت كتبوسي واحد اللي هو ماشي با حدا ولدك وكتجيه الغيرة. Imaginez انت هذاك الدري لو كان يهز الموس يقتل نزار، راه الدري صغير ما فاهمش، راه ما والو. انت كتبوسي مع الدري، وعاد هو كيفاش الدري غيكبر معقد. انت مو كبيرة غادا مع واحد صغير، بعدا مسكين اسماعيل اما النفسية ديالو كي غادي تكون هذاك اسماعيل. Imaginez انت غادي تطلعي سكرانه وتسبي وتهضري بالالفاظ النبيه، راه حشومه. انا راه مرتي كنت مزوج بها وعندها البنت، ما عمرني كنشد مرتي حدا بنتها غير في يديها، غير في يديها كنشدها في يديها باش كنوري للبنت ديك بنتها، كنوريها بلي voilà الحب، زعما حنا مسدين اليدين، زعما كاينه واحد كنحترم امها حدا، واخا كيكون المشكل بيني وبين امها ما كنهضرش حدا البنت صغيرة، كاين واحد الاحترام. هادشي كنقول لك ما كاين لا réseaux sociaux لا والو. كيفاش انت طالعه مع واحد، كل واحد كيمثل راسو، خالتي لطيفة وعمي نور الدين بعاد على هادشي كامل. بصح مليكة انا عاد طلع لي ال commentaire قبيلة ما طلعليش. كيفاش انا كنقول لك انا كنت مزوج والبن مرتي عندها بنيه صغيرة وكنت كنحترمها، كنحترم ديك البنت صغيرة اللي كانت في عمرها 4 سنين، لان ما غاديش نكبر واحد العقدة في ديك البنت باللي ان ما كانت مع واحد تزوج بها وكيغوت عليها حدايا ولا، المهم غيكون غير داك الانفعال ماشي تغوات ولا كيكون واحد الطريقة شوية agressif، يعني راك منفعل على واحد المشكل ما نقدرش، لان الولاد راه كيشوفوا. Imaginez انت اللي واحد ولدك مزوجه واحد قدو في العمر، امه طالعه سكرانه وكتحرف القران، امه طالعه كتلوح عليها الماء في الدوش، راه حشومه، راه حشومه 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 كاع. انت راكي وصلتي لواحد الدرجة اللي ما عمر شي influenceuse ولا influenceur وصل ليها. انت راكي عيقتي بزاف، عيقتي بزاف، وعبروا عليك فاش داو لك ال compte، ومازال غيديو لك الكونطات كاملين. انا كنقولها لك، وانا ماذا بيا نمشي لك الحزق كامل باش ترجعي لطبيعتك، ترجعي كيف ما كنتي باش تعرفي قيمتك. لان الانسان فاش كتعطيه اكثر من قيمته كيولي كيطغى. الانسان اي واحد كتعطيه اكثر من قيمته كيطغى، كيصحابو باللي انت راه هو ما عرفت شكون. لا لا، كل واحد رجعو للحجم الطبيعي ديالو باش عاد كيولي كيعرف قيمته. انت خصك ترجعي لبلاصتك اللي كنتي فيها شحال هادي باش تعرفي قيمتك. وعبر عليك نيبالا، وعبر عليك داك القرد ديال ساحة الهديم، وعبروا عليك كاملين، وماذا بيا يزيدوا يحفروا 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 لك حتى يخووك المغرب. انا ماذا بيا يخووك المغرب وما تعاوديش تدخلي ليه، ما تعاوديش تدخلي لذاك المغرب. اسمح لي راه تقطع لينا الويفي ورجع ثاني، لكن دابا اسمح لي راه غنمشي نعطي الدواء لنور الدين، جا الوقت الدواء ديال نور الدين نعطي. صافي خالتي لطيفة ما كاين حتى شي مشكل. خالتي لطيفة سيري ارتاحي، والله يشافيك والله يشافي عمي نور الدين يا ربي. سمعتي؟ ديرك الله الا كيبغي حق الله الا كيبقى كتبقى فيا خالتي لطيفة وعمي نور الدين، راه هادشي انا هو اللي كيضرني vraiment، والله الا هو اللي كيضرني. هاد العيد جاي، المهم من بعد العيد جاي، انا بن مسكين كيتقاتل دابا كيبغي يبريكولي كدا باش يشري العيد، وراكم عارفين العيد راه ولا داير 120,000 ريال ولا داير العيد. واش النبيل ما كيطلع لايفات ما داير buzz ما والو، ولا ندي هاد 120,000 ريال ولا 80,000 ريال باش غادي يشري العيد الوالد. راه انا كنهضر مع نبيل وحق الله مسكين الا وصلوا لهنا باش على العيد، وصلوا لهنا راه قالت غير كي باش غيبيع حوايج ولا ما عرفتش غادي يدير كاع، راه كيقلب مع شنو كاين. المهم ماشي هذا هو الموضوع، ربي راه غادي يحن. قلت لك كيفاش نتيا كتسمحي لراسك باش انك تطلعي وما راعيتي لا لولادك لا لعائلتك لا لراجلك لا لعائلة راجلك. دابا 4 4 4، لا لولادك لا لعائلتك لا ليك انت بعدا كامرا، لا انت ليك ما راعيتيش راسك، ما عطيتيش قيمة لراسك انت كامراة كأنثى. المراة خصها ديما تعطي ديك القيمة لراسها هي قبل من الاولاد قبل من العائلة قبل من كل شيء. عطي قيمة لراسك انت باش كتبقى واحد الصورة ديما عندك زوينة. دابا انت شكون غيقبل عليك؟ غير شي خانز بحالك. الناس شكون غتقبل عليه؟ غير شي حمقى بحالو. نضرب صراحة، اللي بغى يتقلق يتقلق وما تغلف حتى شي واحد. انا اللي كتهمني من كلشي هي النفسية ديال خالتي لطيفة اللي عايشه. كنقول لك انا قلت لها غير هاد اليومين وني واحد 3 ايام هادي من نهار السبعة اللي كنهضر مع نبيل خالتي لطيفة سولت عليها قلت له فين واحد خالد مولفه كنهضر مع نبيل، كان ولدي خالد لابس عليك هانيه كيدوزتي نهارك كتسول فيا فاش كتسمعني كنهضر مع نبيل. كنهضر مع نبيل ولا يعني كنحسيت باللي خالتي لطيفة زعما مولفه كتسمع صوتي كتسول فيا.